السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم من جديد في القناة ديالي. Donc غادي نكملوا على واحد النوع اخر ديال structure conditionnelle. كنا هضرنا على structure الاولى ديال structure simple باش كنديرو si fin si. هنا هادي كنديروها غير باش كنكونو كيهمنا غير تحقق واحد الشرط، غير ملي كيتحقق داك الشرط ما كيهمناش العكس ديالو. الحالة الثانية باش كنديرو si sinon، هنا باش كيكون كيهمنا تحقق الشرط وحتى العكس ديالو من يتحقق. Donc كنديرو شي حاجة من كيتحقق الشرط وكنديرو شي حاجة اخرى من كيتحقق العكس ديالو. كاين واحد structure ثالثة كيكونوا باش يكون عندنا واحد الحاله ديال les algorithmes تما فين كنحتاجوها، فين كنديروها. Donc باش نعرفوا هاد structure غنشوفوا هاد l'activité هادي. عندنا قال لك écrire un algorithme qui permet de résoudre l'équation ax زائد b كتساوي 0. Donc بغاونا نصايب واحد l'algorithme اللي كيلقى الحل ديال المعادلة الدرجة الاولى مجهول واحد اللي هي على الشكل ax زائد b كتساوي 0. Donc نبداو اننا نكتبو solution mathématique. Donc هاد المعادلة هادي تيكون عندها ثلاثة ديال الحلول على حساب كاين ثلاثة الحالات على حساب a و b شحال كيساوي. Donc ال cas الاولى، الحالة الاولى، ملي كيكون عندنا a كيساوي 0 و b حتى هو كيساوي 0، كاع الاعداد ديال الحقيقية كلهم solutions possibles. علاش؟ لحقاش من يكون عندنا a كتساوي 0 و b كتساوي 0، كيفاش غتولي هاد المعادله؟ غتولي 0 x كتساوي 0. Donc اي عدد عوضناه ب x راه غادي يحقق لنا هاد المعادله، لحقاش اي عدد ضربناه ب0 راه غادي يعطينا 0. الحالة الثانيه، a كتساوي 0 ولكن b différent à 0. في الحالة هادي ما كاينش حلول. علاش؟ لحقاش a من غيولي 0 غادي يدي معاه x وغيبقى لينا b واحد العدد quelconque كيساوي 0، وعدد اللي différent à 0 ما يمكنش يساوي 0. Donc مثلا يكون عندنا 5 ولا 6 راه ما يمكنش تكون كتساوي 0، donc ما عندهاش حل. والحالة الثالثة هي a différent à 0، donc x شنو يساوي؟ هو ناقص b على a. Donc كما كنعرفوا غنديو b جهة اخرى، غتولي ناقص b ونقسمو على a، هي ناقص b على a. Donc في هذه الحالة ديال l'algorithme عندنا بزاف ديال les conditions. عندنا ال condition الاولى، خصنا نتيستيو على نشوفو واش a كتساوي 0 et b كتساوي 0 ونديرو ونقولوا بان كاع الاعداد حل. الحالة الثانيه، الشرط الثاني هو ان a تكون كتساوي 0 و b différent 0، donc ما كاينش حل. والحالة الثالثة هي a différent 0. نقدروا نحلوا هذا l'algorithme باننا نديرو 3 ديال si، si الاولى fin si، si الثانية fin si، و si الثالثة fin si. ولكن كاينه طريقه اخرى اللي نقدروا نحلوا بها هاد l'algorithme. شوفوا واحد ال schéma باش نفهموا مزيان. Donc الحلول يكون عندنا جوج ديال الشروط. الشرط الاول هو a كتساوي 0، ياك؟ a كتساوي 0 او العكس ديالو، sinon a différent 0، ياك؟ Donc في وسط هاد الحل، وسط هاد الشرط هذا ديال a كتساوي 0، وسط هاد condition الاولى عندنا deux conditions اخرين. Donc وسط si غادي نديرو si اخرى. Donc هادي structure اللي كنهضر عليها كتسمى structure imbriquée. Donc ركزوا معايا مزيان. Donc هنا الشرط الاول هو si a كتساوي 0. الا كانت a كتساوي 0 خصنا عاوتاني نشوفو واش كنشوفو شرط اخر. شنو هو الشرط الاخر؟ واش b كتساوي 0 او لا b différent 0. Donc وسط هاد si الاولى ديال a كتساوي 0 غنديرو si اخرى، si b كتساوي 0. الا كانت a كتساوي 0 و b كتساوي 0 غادي نقولو بان S كتساوي R، يعني كاع الاعداد. Sinon ديال من؟ Sinon ديال هذيك ال condition اللي وسط هادي. Donc الا كان b différent 0، donc S ما عندهاش حل. دابا نخرجوا من هذاك ال si الاولى، العكس ديالها هو ان a différent 0، الحل هو ناقص b. غادي نشوفوا structure كيفاش كتكتب باش تبان لكم اكثر. Donc solution، donc نشوف شويه. Donc عندنا داكشي الاول اللي عارفينو، l'algorithme، équation سمينا équation، les variables غنحتاجو a و b و x، donc réel، de type réel، dB. غنقراو a et b. هنا لاحظتوا ما درناش message، ماشي مشكل، حنا ما كيهمناش دابا دوك المراحل. الشرط الاول هو واش a كتساوي 0. Donc الا كانت a كتساوي 0 شنو غنديرو؟ واش غادي نجيو نافيشيو الحل؟ لا، باقي خصنا نزيدو نعرفو واحد الشرط اخر، باقي خصنا نفيريفيو واحد الشرط اخر. شنو هو هذا الشرط الاخر؟ هو واش b كتساوي صفر او لا différent zéro. Donc وسط هاد si غنديرو si اخرى. Donc وسط منها غادي نديرو si اخرى. Si اخرى شنو هي؟ Si b كتساوي صفر. Donc هادي شنو كتعني؟ ان الا كانت a كتساوي صفر، غندخلو عاوتاني ونشوفو الا كانت b كتساوي صفر. الا كان هادو بجوج كيتحققوا، غنافيشيو هاد ال message هذا، écrire، غنافيشيو هاد ال message، écrire toutes les solutions sont possibles. Sinon على من دابا تتعود؟ على هاد si هادي ديال b كتساوي صفر. داكشي اش غنكتبوها في نفس الخط، ها هي نفس الخط تحت منها نيشان. Donc sinon يعني b différent à zéro. Sinon يعني العكس ديال b كتساوي صفر. شنو هو العكس ديال b كتساوي صفر؟ هو différent à zéro. غادي نكتبو écrire pas de solution، حقاش قلنا ملي كتكون a كتساوي صفر و b différent à zéro راه ما عندهاش حل. دابا شنو اللي بقى لينا؟ بقى لينا العكس ديال هاد a كتساوي صفر، يعني sinon ديال هاد si هادي. سالينا من هادي، درنا fin si. Donc العكس ديالها sinon. شنو هو sinon؟ ولا من كتعود هاد sinon هادي الثانيه؟ كتعود على a كتساوي صفر. شنو هو العكس ديال a كتساوي صفر؟ هو a différent à zéro. فديك الحاله x غيساوي لنا ناقص b على a، وغنكتبو الحل هو la solution est x. مفهوم؟ Donc هاد structure كتسمى structure imbriquée، يعني حيت si وسط si. مفهوم؟ Donc تيكونوا عندنا هاد الحالات هادو فين كنحتاجو هاد القضيه هادي. نعاود نشرح باش يبان لكم اكثر. Donc عندي si، عندي واحد الشرط اللي هو a كتساوي صفر. الا تحقق هذا الشرط هذا، وسط منه غيخصني عاوتاني نفيريفي شرط اخر. شنو هو هذا الشرط الاخر؟ هو واش b كتساوي صفر او لا لا. الا كانت b كتساوي صفر غادي ندير واحد الحاجه، الا ما كانتش b كتساوي صفر غندير واحد الحاجه اخرى. Donc هنا راه بحال تقول درنا si a كتساوي صفر et، يعني و b كتساوي صفر. Donc نقدروا نكتبوها بطريقه اخرى، اننا نقولوا si a كتساوي صفر et b كتساوي صفر، ونكتبوا هذا ال message. مفهوم؟ ولكن غنضطروا اننا نديرو imbriqué في sinon. Donc في كاع الحالات راه غنحتاجو نديرو هاد imbriqué هادي. صافي، مفهوم؟ Donc structure ديال هاد imbriqué كيفاش كتكتب؟ Structure imbriquée، ال syntaxe ديالها هو si واحد condition واحد، alors وسط من، يعني من يتحقق لينا هاد ال condition واحد، غنديرو واحد ال condition اخرى اللي هي condition جوج. Si condition جوج الا تحققت، alors غنديرو شي حاجه، غنديرو des instructions. هنا ما بين قوسين، الا كانت ال condition واحد وجوج بجوجهم vérifiées، يعني بجوجهم صحاح، بحال في الحاله الاخرى a كتساوي صفر و b كتساوي صفر، بجوجهم عاد نافيشيو هادشي. Sinon على كتعود على هاد si هادي ديال، كتعود على هاد si ديال condition deux. Donc الا ما تحققاتش هاد ال condition deux ولكن راه باقا محققه ال condition واحد، donc راه غادي نديرو instruction. Voilà، هنا ما بين قوسين، si la condition واحد est vérifiée، يعني ال condition الاولى كانت صحيحه ولكن ال condition الثانيه ماشي صحيحه، العكس ديالها اللي صحيح. من بعد كنخرجوا كنمشيو لل sinon، sinon ديال si الاولى، sinon ديال si الاولى هادي كن exécutiو شي حاجه الا كانت ال condition الاولى ما محقاش. صافي، مفهوم؟ Donc هنا هضرنا على ثلاثه ديال les structures ديال les conditions. غادي نزيدو نفهموهم اكثر من غنديرو des exercices ان شاء الله. Donc بطبيعه الحال باقي انواع اخرين ديال les conditions غنهضروا عليهم من بعد. تنهضروا على دوك الطريقه الاخرى اللي جايه ديال les conditions، فيديو جاي ان شاء الله. ومن بعد غنديرو des exercices على les conditions كاملين. نبغي نقول في الاخر بان ال programmation كتعتمد على المنطق، يعني كتبغي تحل des problèmes وتعطي l'ordinateur les solutions. Donc اغلبيه الحالات تيكون عندك des conditions. Donc الطريقه باش تتعامل مع des conditions كتعتمد على ال problème اللي عندك، يعني واش غادي دير غير condition simple ولا غادي دير des conditions alternatives، يعني si sinon، او لا غدير هاد imbriqué. كتختار الطريقه اللي غتناسبك في هذاك ال problème. كيفاش غادي تعرف هاد الطريقه المناسبه؟ بطبيعه الحال عن طريق l'expérience. من غادي تخدم des problèmes بزاف، من غادي analyser des problèmes وتخدم les algorithmes، غادي تولي كتعرف هنا problème غيليق ليه هنا condition، هنا طريقه. Donc نتمنى انكم تكونوا فهمتوا هاد les structures imbriquées. ولا عجبكم الفيديو ديروا j'aime وتابوناو لل chaîne. الفيديو الجاي غادي نديرو طريقه اخرى ديال les conditions ان شاء الله. Donc نتلاقاو في الفيديو الجاي.